السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم باحسن حال. كنتمنى اموركم، عائلاتكم ووليداتكم يكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم البنات معايا فيديو جديد ان شاء الله. اليوم البنات كان نهار السبت البنات، خرجت هكا باش نمشيو نديرو سبيزا، المهم نتقداو شي حاجة خاصانا، وقلت علاش ما نشاركش معكم النهار ديالي كيفاش غيدوز. وعاد البنات في العشية ان شاء الله عارضه علينا خالتي نعيمه، غنمشيو نفطروا عندها. ايوا قلت علاش ما نشاركش معكم النهار كيفاش غيدوز. اول حاجة البنات هنايا مشينا لهذا، مشيت نتقدم، مشيت لمونتيفاركي. بالنسبة للبنات هنا ما لقيتش، مشيت البنات la Coop لقيتو عامر بزاف، يعني كتبقاي شاده النوبة. ما مشيت ليش البنات لانكم عارفين الواحد تيكون صايم، وكان هذاك النهاريات كان الحال سخون، ايوا ما قدرتش البنات نبقاي واقفة بحال هكايا شاده النوبة. صافي البنات مشيت غير واحد negozio ديال التشينيزي هو اللي مشيت ليه، خديت منه شي حوايج. ومشيت البنات ليدل، حتى ليدل تا هو ما فيهش شي حاجة، ما كايناش شي حاجة يعني اللي جديدة. صافي البنات وطرقت البيني ماركت تقديت منه. ومشيت البنات عند واحد السيدة مولات الاوزاتو، تيك عندها حويجات زوينين صراحة. البنات ما درت لكمش جولة في عندها، ولكن هاد المرة البنات غندير لكم الجولة عندها. عند البنات المهم عندها حويجات زوينين، يعني هكا الواحد بحال بعض المرات اللي كتكوني محتاجه شي حاجة كتلقايها عندها. صافي البنات، وان شاء الله غادي نشارك معكم حتى واحد هذا واحد البحلاوه ديتها معايا، صايبتها وديتها معايا عند خالتي نعيمه، غنشاركها معكم. حتى البنات كتجي رائعة جدا وسهلة ودغيا كتوجد، وغنشارك معكم ان شاء الله حتى الفطور اللي وجدت لينا خالتي نعيمه. المهم غنخليكم ان شاء الله مع الفيديو وفرجه ممتعة. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى المهم البنات هنا كما شفتوا راه مشيت لليدل، ولكن البنات ما لقيت فيه حتى شي حاجة. المهم البنات هنايا رجعت للدار، ومهم كان عندي هكا شوية الوقت، ومن بعد ما راكم عارفين واحد كيرتاح شوية، دزت البنات نبغي نحضر واحد ال mini cake اللي ساهلين بواحد ال moule البنات، خديته من عند التشينيزي، خديته هذاك النهار بالضبط وجربته، لقيته البنات رخيص وخديته. المهم البنات غندوز ان شاء الله نشارك معكم المقادير والطريقة بالزربه. المهم البنات هنايا اعتذر راني شاركت معكم الطريقة والمقادير، ولكن البنات ما شاركتش معكم كيفاش جاو. اعتذر، مرة اخرى ان شاء الله غادي نشاركهم معكم. المهم البنات هما جاو زوينين، غير انايا مع نسيت ما صورتهمش، داكشي علاش البنات تاتكالو هذا تفكرت. المهم البنات هنايا دزت خديت المهم المقادير درتهم هكا بالزربه كما قلت لكم، راه كان عندنا هكا الوقت يعني مضيق، وكنا غادي قلت لكم غادي نمشي عند خالتي نعيمه غادي نفطروا عندهم. المهم البنات هنايا المقادير ساهلين يعني ديال الكيك عادي. خديت البنات هنايا كاس معامرش ديال السنيده، غندير البنات جوج ديال البيضات، عندي البنات هنا واحد اليوغورت بالنكهه ديال البنان ولا النكهة اللي بغيتو. غندير البنات هنايا الزيت حتى هو منو كاس، وعندي البنات جوج خمارات ديال الحلوى اولا خمارة من وزن 15 غرام، وشوية الملحة وال vanille والدقيقة البنات على حسب الخليط. صافي البنات خديت هنا الاناء درت فيه سنيده كما قلت لكم كاس، درت جوج ديال البيضات، شوية الملحة وواحد sachet د ال vanille. صافي البنات غادي نطرب هذاك الشيء مزيان، يعني ضروري حتى تولي الخليط ابيض. عاد البنات غادي نزيد عليهم هذا، غنزيد البنات داك الكاس ديال الزيت وغادي نزيد اليوغورت. كما قلت لكم البنات هاد ال mini cakes جاو ساهلين ويعني دغيا كيوجدوا. هاد ال moule عجبني بزاف، غير كما قلت لكم البنات اعتذر ما شاركتهمش معكم كيفاش جاو. ان شاء الله شي نهار غنشاركهم معكم بكل التفاصيل ديالهم. صافي البنات هنا زدت داك الزيت حتى هو كما قلت لكم تقريبا كاس ما عامرش، وبقيت البنات كنطرب مزيان. يعني من الاحسن البنات طربوا داكشي مزيان اولا ديروه في الخلاط الكهربائي الا كان عندكم الوقت. صافي البنات زدت هنا داك الكاس ديال اليوغورت، درتو انا بنكهه البنان، تقدروا ديروا اي نكهة بغيتو، تقدروا ديروا ال vanille. المهم البنات هاد الكيكه ولا هاد الخليط ديال الكيك يعني عادي بحال اي كيك اللي كان. انا تيعجبني البنات اليوغورت ديال البنان في الكيك، كيعطي واحد المذاق زوين، خصوصا البنات الا درتو الشوكولاطه تيجي معاه. راه فايت لي محضراه معاكم في القناة، يعني كيك بحجم كبير. صافي البنات من بعد غنبدا نزيد دابا في الفرينة. بالنسبة للدقيق على حسب القياس، تقريبا انا خدات لي هنا تقريبا شي كاس ونص تقريبا ديال الدقيق، وكاين اللي كتاخذ حتى لجوج كيسان ديال الدقيق. صافي البنات بديت هنا كنزيد في الدقيق وغادي نخلط. وحقا البنات ما قلت لكمش الحبيبات ديال الشوكولاط، انا كنت باغا ندير الشوكولاط محكوك، pero ما لقيتش الشوكولاط، درت هذا، درت الحبيبات ديال الشوكولا اولا الغوتشي. الا كان عندكم الشوكولاط محكوك الشوكولاط حكوه وديروا غيجي احسن البنات. صافي البنات بديت كنزيد هنا في الدقيق وتنخلط مزيان. وهنا البنات راني كنزرب حيت راكم عارفين مع قرب الفطور. و déjà البنات هنا عجنت واحد المملحات راه درتهم البنات كيطيبوا دابا في الفران، ما شاركتهمش معكم البنات، كيجيو تما رائعين. درتهم على شكل ميني بيتزات صغارين، ودرت البنات واحد المملحات اخرين. المهم البنات راه فايت لي مشاركاهم معكم في القناة. صافي البنات هنا زدت هذوك الحبيبات ديال الشوكولاط تقريبا واحد جوج معالق كبار، وكما قلت لكم تقدروا ديروا حتى الشوكولاط محكوك. صافي البنات وخلطت، وغتزيدوا تقريبا واحد معلقه صغيرة ديال الخل، هنا راه ما تصوراتش ليا، زيدوها في الاخر. صافي البنات خلطت الخليط مزيان وخليته البنات ضروري كيرتاح شوية. دزت البنات هنا باش نوريكم هاد ال moule هو اللي خديته البنات، لقيته كما قلت لكم عند تشينيزي ب 3.50 اورو. المهم البنات هذيك ال colle باش تحيد ليا منه. كما شفتوا البنات فيه ثلاثة يعني كل شكل بنوع، يعني فيه تقريبا 12 وحده، ولكن كل ثلاثة في الشكل، يعني كل ثلاثة تيخرجوا لك كيك في شكل. صافي البنات دهنتو هنايا المهم انا غير من الاحتياط ديالي وصافي، mais هو راه ما يلصقش، غير انا دهنتو بالزبده ورشيتو بالدقيق احتياطيا وصافي. وبديت البنات كنهز هنا في الخليط وكنعمرها، المهم كنعمرها كما قلت بحال الشكل ديال الكاب كيك، غير هذا غديريه مباشرة في ال moule. كما قلت لكم البنات هنايا راه من بعد ما عمرتهم دخلتهم البنات الفران، شعلت الفران على 170 درجه حتى طابو خرجتهم. كما قلت لكم البنات اعتذر بزاف والله البنات اعتذر بانهم ما صورتهمش لكم، نسيت. المهم البنات ان شاء الله مني غادي نشارككم معكم شي مرة اخرى، غادي نوريكم يعني الشكل ديالهم كيفاش كيجي. المهم ما عرفتش شنو وقع ولكن نسيتهم وما صورتهمش لكم. صافي البنات كما شفتوا عمرتهم كاملين هنايا، وسخنت كما قلت لكم الفران ودخلتهم كيطيبوا. صافي البنات ان شاء الله من غادي يطيبوا غادي نقول لكم كيفاش جاو. صافي البنات، ودزت هنايا ان شاء الله باش نحضر كما قلت لكم هذيك البحلاوه اللي قلت لكم غندي معايا. بالنسبة للكيكه البنات كما قلت لكم اعتذر، راه ما صورتوش لكم لانني ما لقيتش الفيديو، ما عرفتش علاش ما لقيتوش. يعني باش انا كنظن قلت صورتهم ولكن ما عقلتش واش ما لقيتش الفيديو. اعتذر البنات، ان شاء الله غادي ندير معكم فيديو ديالهم بوحدهم كيفاش كيجي. صافي البنات، هنايا خديت كما قلت لكم كنت نحضر هاد البحلاوه هادي على شكل بحال العش ديال العصفور. المهم البنات، خدمت انا بال pasta filo، ديال ال pasta filo اللي كتباع في la Coop. déjà البنات خدمت ديك اللي كتجي على شكل سيجار البنات، خليتها درتها في البواطه ودرت البنات باش نخدم هادي. كناخذ كما شفتوا ال pasta filo، كنسرحها وكندهنها بالزبده وهذا، وكنعاود البنات نثنيها على جوج، وكنهز العرض ديالها وكنبدا البنات كندير هذا العود هذا ديال الشوا. كما شفتوا البنات راه الفيديو شارح نفسه. كنجمعهم بحال هكا وتنديرهم في الطاوه. هذه البنات كتجيني انا ساهله، دغيا كتوجد، يعني ما فيهاش تعقيدات بزاف. صافي البنات، غنبقى مستمرة هكا على هاد الطريقه. بالنسبة لل pasta filo البنات راه كتلقاوها في la Coop، راه موجودة في la Coop ولا في كونادا البنات. انا الاغلبية كناخذها من la Coop. كما شفتوا كنتنيها بحال هكا على جوج وكنعاود نهزها بحال هكا على الطول ديالها، ماشي العرض ديالها يا ربي، الطول ديالها، وكنبدا هكا ندير داك العود ديال الشوا اولا سميتو اولا داك ديال الحديد اللي كنديرو فيه بولفاف بحال بحال. صافي البنات، وكنبدا كنلوي بحال هكا، كنلوي تنخلي وما تزيروش البنات، حاولوا تلويو وما تزيروش، كتخليو واحد شوية في الجنب، واحد سنتيم تقريبا. ومن بعد البنات كتجمعوها بحال هكا وتتحاولوا تلاقيوها مزيان من الراس ديالها. صافي البنات، غادي نخليها بحال هكا، غندهنها بالزبده وغندخلها ان شاء الله الفران. المهم البنات، هنايا من بعد ما خرجتها من الفران كما كتشوفوا هنا راه بعض الوحدات اللي تحلوا، ولكن البنات حاولوا تزيروهم من الجناب. صافي البنات، هنايا جبتها من الفران وخويت عليها العسل وخليتها البنات كترتاح حتى ان شاء الله نبغي هكا نبغي نديها ان شاء الله، وعاد غندير ليها الحشوه. صافي البنات، هنايا من بعد ما ارتاحت كما شفتوا راه خويت عليها العسل. بالنسبة للحشوه البنات، انا درت هنا غير ال pistache والكاوكاو مهرمش وهذا وشوية القرفه، شوية ما زهر. صافي البنات، وعمرتها بيهم. صافي، وخليتها البنات كترتاح حتى ان شاء الله نبغي نمشي. المهم البنات، هذا هو الشكل النهائي ديالها كيفاش كيجي، وصدقوني البنات كتجي رائعة جدا. والله البنات الا كتجي اكثر من رائعه، غير جربوها، يعني كتجي زوينة. والله البنات انا بعدا من المحبين ديالها، الا هادي ولا الاخرى اللي على شكل سيجار حتى هي البنات كتجي زوينه. صافي البنات، هنايا ان شاء الله شاركت معكم كاع داكشي اللي حضرت. غادي ندوز ان شاء الله دابا باش نشارك معكم الفطور ديال خالتي نعيمه. المهم البنات، هادو هما المملحات اللي صايبت لكم، ديت معايا. كما قلت لكم راه مشاركة معكم في القناه. هنا البنات دخلت لقيتهم يلاه بداو كيحطوا في الطبلة، يلاه كيوجدوا. المهم هنايا ليلى وهاجر هما اللي كيوجدوا الفطور، وخالتي نعيمه حتى هيايا. المهم هادوك الكريسات مصايباهم خالتي نعيمه، اولا هادوك المملحات البريوات مصيباهم هاجر. وصافي البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال الطبيله كما كتشوفوا. المهم انا حاولت نشد لكم غير شوية شويه، راكم عارفين هنا ولدي راه تيطلع لكم. صافي البنات، هنايا داروا كما كتشوفوا البيتزا، l'insalata، داكشي بسيط، ولكن بنادم كيتجمع وكيبدل الجو. راكم عارفين هنايا في رمضان كيبغي الانسان يبدل الجو وكيتجمع هكا باش كتحيدي شوية داك ال stress ديال انك ديما غير بوحدك في الدار. هنا في الطبيله ديالنا حنا، هنا راه وجدتها لينا ليلى، دارت لينا بحال في ال restaurant، قادت لينا مزيان. ثاني البنات هنايا حنا البيتزا. المهم الخضرة البنات ضروري، راكم عارفين الواحد ما يبقاش ياكل غير داكشي الحلو، ضروري شوية الخضرة، شوية هكا اي حاجة ديال insalata. صافي البنات، حطينا هنايا فطرنا، دوزنا نهير زويون صراحه. كان هذاك النهار السبت، يعني ما كانت لا قرايه لا حتى شي حاجه. صافي البنات، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديروا like وتشتركوا في القناه، ومع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله.